اطار التعريف بالبنيه التحتية ديال البلاد وديال المغرب، انا في واحد l'aire service، واحد محطة الاستراحة سميتها المناصره. المناصره، النقاء، تعامل جيد، وكل شيء غتلقاوه هنا في المناصره. بقاو معايا. دويره تكتشفوا شنو كاين. خب خب فين ما مشيتي، النظافة، ال service الممتاز، صراحة هادشي شي جيد جدا. واخا ما غتعجبش، كاين شي وحدين ما تيحملوش هاد سميتو، لا الحوايج الزوينة عندنا ما كيحملوش، تيعلقوا تعاليق خايبه، ما عرفتش، ولكن حنا تنترفعوا على كبار. تفضلوا معايا. الطوموبيل كلشي كاين، تبارك الله، ما شاء الله، كلشي كاين. تدويره من اللور. كاين واحد l'espace فين كيلعبوا الوليدات. كاين واحد l'espace فيه شوية ديال les travaux، ولكن جامع اللي بغى يصلي، زعما كلشي كاين، كلشي كاين. هاد l'espace اللي بغى يتفوه شي جميل، شي رائع. المهم هادي غير نبقى ندير فيديوهات هكا باش نعرف الامكانيات ديال المغرب الجميل. المهم باختصار كيلعبوا الوليدات الصغار، l'espace هذا كيلعبوا فيه الوليدات الصغار. المهم هذا باختصار تعريف هاد l'aire service الجميل. تصورنا المعلم. نعم. تصورنا. لا لا، كنصور كلشي، ماشي انت. شكرا لك.